مرحبا يا حلوين، فيديو جديد على قناتي. كتير مبسوطة اني رجعت على التصوير وعم بقدر اني اصور لكم مثل ما بدي. اليوم رح نكون عم نعمل مكياج، مكياج ناعم، مكياج بيلبق لايام الشتوية اللي بنكون عبالنا نظبط حالنا فيها وهيك لابسين قصص sport، okay، بس ما عبالنا too much makeup. وكمان حكون عم جرب مستحضرات من SHEGLAM لانهم عاملين up to 80% و 90%، هن اصلا affordable وعاملين كمان huge discounts هلا بشهر نوفمبر. so لتعرفوا انتم شو تجيبوا وشو لا، حيكون very honest rating وحتشوفوا كل شيء، وحاعمل zoom in هيك لتركزوا مزبوط مزبوط. so خلونا نبلش. مثل العادة أنا مرطبة وجهي، حنبلش ب primer. أهم شيء نحضر البشرة قبل هالمكياج، لأنه قلنا ما رح نحط foundation، قلت لكم بلا foundation makeup. so عم بستخدم ال Good Grip hydrating primer من SHEGLAM. هاي أول مرة بستخدمه، so خلونا نشوف. صبغت شعري وعملته أشقر، عم حضر للولادة لأنه أنا هلا عم صور لكم أنا صرت بالشهر يعني الثامن ونص، عرفتوا؟ so ما بنعرف امتين ننزل على المستشفى ليجي ال baby. كتير محمسة شارككم كل شيء. voilà، it's sticky، كتير حلو ال effect تبعه لهلا. خلينا نكفي. I like it. هلا بدنا نرطب الشفاه، okay، as a first step حاستخدم مستحضر كتير مهضوم اسمه Good Times Rollerball Lip Oil. حاترك لكم كل شيء بال description box. اعطيه 9 over 10. بدي احط lip tint وبدي احط cheek tint، يعني tint للخدود وللشفاه. هذا هو ال cheek tint، هو يستخدم على فكرة للخدود وللشفاه. انا هلا بس بدي احط على الخدود، بالاخر بنحط على الشفاه. هلا قالوا انه it's هيك بتحسوا انه it's watery، يعني it blends smoothly على ال face. خلونا نجرب. رح نعطيه 8 over 10. شوفوا قد حلو، انا زدت شوي، رح اعطيه 8 over 10 لانه دغري بيروح عن الايدين. ليكوا قد كان قوي. so يعني it's easy to remove، منه ال tint الثقيل. next ننقل لل concealer. هيدا ال concealer was viral ب SHEGLAM، Perfect Skin High Coverage Concealer. ال shade تبعي انا Shell. okay، حاترك لكم كل ال links بال description box تدغري هيك تفوتوا وتكون سهلة عليكم. رح نكون عم نطبق، كتير easy to apply. اوف، لهلا I like it. okay، ليه عم قلكم I like it؟ احسن ما تقولوا نجدة شو بها، بس كيف بينحط على ال skin smoothly كتير بحب شوي. وعلى المحلات اللي بنحس انه نحنا بدها هيك شوي correction بالوجه. voilà، blender Interstellar Beauty sponge. كمان كتير شفتها on TikTok، on Instagram، so خلينا نجربها. ليكوا شو حلوة. شفتوا حتى ال concealer قد ايه blendable. قربت لكم لتشوفوا ال effect. concealer is high coverage، كتير حبيته، اكيد في منه كتير shades. بعطيه ال concealer 9 over 10. it's a must try. so اذا بدكم concealer جديد جربوه. وال sponge it's 10 over 10، 10 over 10. next بدنا نزيد شوي brown على الوجه. انا بتعرفوني ما فيني بلا ال brown، يعني ما فيني بلا ال bronzer اعطي هال effect. رح نكون عم نستخدم the famous Sunsculpt liquid bronzer من SHEGLAM. اكيد بتعرفوا رايي بهال liquid contour، كتير كتير بحبه. so ال shade تبعي انا Golden Sun. voilà، طلعوا عليه دقيقة. خبروني بخانة التعليقات إذا بدكم هيك فيديوهات. بعد ما حضرت لكم مستحضرات كمان طلبتها من SHEGLAM بجننوا. إذا بدكم تا next week نزلكم فيديو جديد قولوا لي، هيك بنعمل فيه مكياج قوي. yes، ليكو شو حلو. هلا صبايا صار وقت تثبيت product كمان كتير محمسة اني اجربه انا وياكم، و it went viral on TikTok، اللي هو ال Hydro Touch Refreshing Setting Powder من SHEGLAM. ال powder اللي لونها على pink. So جبتها وكتير محمسة تنشوف شو هي. ليكم مع كل شي حطيته glow ال primer بعده موجود، so هذا ال primer it's must have. خلينا نشوف كيف فينا نثبته بطريقة ناعمة. Voilà. Okay، حسيت بشي كتير refreshing بس حطيت على ال powder. Sorry، بس دقيقة، بس تحطوها بتحسوا كأنه عم تحطوا مي على وشكم. Okay، قلت بدي ثبت جهة واحدة بس نسيت لأنه انصدمت. What is this? SHEGLAM؟ يا ريت فيكم بس ال feeling. What is this? Okay، اتركوني شوي. Okay صبايا، بس تحطوها على وشكم it's refreshing، بتعطيكم كانه عم تحطوا هيك splash of water، يعني كانه عم تكبوا مي على وشكم. كتير حلو ال effect تبعها، I like it. فاتحة بتضوي بس I love it. هلا انا اكيد حظبط بال blush وهيك، بس حبيت. خلوني قبل ما اعطيها rating بس هيك انطر عليها شوي لشوف how it's gonna blend. هلا بهالفيديو حاعطيها 7 over 10. ب next video حارجع اجربها مرة تانية، okay، تنشوف اذا بيعلى او بيوطى ال rating تبعها. هلا بدنا نحط blush، اهضم مستحضر شايفته. Okay، شوفوا هيدا هو. Okay، فتحته بالقلب. هيدا هو ال blush من SHEGLAM، رح افرجيكم اياها. اسمها Cuddle Time blush. شوفوا قد إيه مهضومة. This is so cute. 10 over 10. خلونا ننقل للعيون. So هلا للعيون حكون عم بستخدم this palette، Jazzy Jigsaw eyeshadow palette Love and Taupe. This palette هي a must have لكل مبتدئة بالمكياج. فيها الألوان اللي عن جد فيك تطبقيها. حط لون بني على طرف العين بهالشكل، يعني كأني عم حط ايلاينر لبرا، لأنه مثل ما قلنا بدنا شي ناعم. حبيت ال pigment تبعهم، إذا لاحظتوا ال pigment كتير حلو وما في fall out أبدا. رح نحط ال nude أو ال whitish بالأول. شفتوا قد ايه ال pigment حلو؟ هلا to add a twist بدي احط colored eyeliner. استخدم ال Sweet Wishes colored eyeliner بس باللون الابيض. و please شوفوا الايلاينر قد ايه مهضوم. كمان كله فرو. Cute. بس حلو يكون ناعم. Okay، okay، حاعطي هالايلاينر 6 over 10. ما كتير حبيت ال white eyeliner، بس هو ك eyeliner very easy to apply. So اذا بدكم غير الوان من ال white فيكم، بس انه انا حسيت مع هالمكياج يمكن ما بعرف it's cute or not، mixed feelings. So خبروني بال comment box اذا حبيتوه او لا. اكيد شفتوا هالمستحضر وين ما كان، it went viral، يعني ال for you page تبعي كلهم من هالمستحضر واللي هو ال highlighter. شوفوا كيف بحطوه. شفت الكل بيحملوا هيك بحطوا على خده. Okay، اكيد فيكم تحطوه ب brush، بس انه شايفين ال glow هيك بيجي bluish على فضي بس ناعم، يعني اللي بيطلع فيكم هيك بيلاقي glow ناعم بوشكم. I love it. حط على الأنف، على الأنف. Okay، this is a 10. اخر شي رح نوصل للل lip tint. هيدا هو ال lip tint اللي حكون عم استخدمه، Peel Talk lip tint. Voilà. It's lip tint, it went viral كمان. الفكرة منه انه بنحطه على الشفاه، بننطره تينشف، وبعدين we peel it off، بنشيله okay عن الشفاه. خلونا نجرب. Okay, it's sticky. ما تنقزوا منه، حنرجع نشيله. بس بلشت خاف انا ما يبقوا شفافة هيك. شوفوا كيف صار. وهيك بتكون نتيجة المكياج. أنا كتير حبيت، حسيته ناعم بس بنفس الوقت مشغول عليه. إن شاء الله أنتم تكونوا حبيتوا كمان. كل المستحضرات موجودة على SHEGLAM بال sale، فيكم تشوفوا على ال website أو على ال app. كل ال links حيكونوا بال description box. So أنا بشوفكم next week إن شاء الله، وروحوا اطمنوا علي على انستغرام، لأنه أنا هلا قلت لكم بالثامن والجمعتين، so ما بعرف أمتين I'm gonna give birth، بس أكيد حصور لكم كل شيء. Bye, I love you.